هذه العيون راهم عايشين هنا. عايشين الداخلة والعيون تاعهم. البوليساريو راه من تما، ابراهيم قالي تما يروح لتم. وين يروح؟ هذيك ارضه. العن الشيطان، راني والله ما حاب نفسد لك حياتك. الصحراء الغربية ماش دولة، بوليزاريو ماش دولة. انت حطهم راهم في دولة، هما راهم عندهم الارض وراهم عايشين فيها. عندهم ارضهم، عندهم الداخلة والعيون وعايشين فيها درك. عايشين فيها واليوم كانوا يحتفلوا، والله غير كانوا يحتفلوا. السلام عليكم شوقي. وعليكم السلام صاحبي، مساء الخير. مساء الخير، لاباس شوقي؟ والله غاية. واش ما عجبكش اليوم العرض العسكري؟ عجبتني الخردة السوفيتية انا. والله هانا الشيطان شوقي، هذيك الحاجة كاع ما عجبتكش، ما تشوفش في الدولة تاعك. لا عجبتني، يعني من الصباح وانا نوري، شوف سقسيهم في التعليقات، من الصباح وانا نوري لهم. ها واش غادي توري؟ عجبتني، ها راني قاعد نوري، هاي الاستعراض العسكري تاع اليوم وش هو؟ لا بصح ما توريش زوج حديدات، وري العرض العسكري كيفاش بدا وكيفاش كمل، normalement دير لقطات. انا نركز على المعدات، انا نحب نشوف شوية. مثلا راك تشوف هنا عندنا دبابة عتيقه عندها الخزان تاع البنزين تاعها خارج، يعني الدبابة تعود الى خمسينات القرن الماضي تاع 55. هذا هو، احنا نركزوا على العتاد خويا باش نغيروا الاعداء تاعنا. بصح لازمك تعاود تدخل وتفتش وتشوف العالم شي يحكي على العتاد تاع الجزائر هذا العام 2024 بمناسبة 1 نوفمبر اندلاع الثورة التحريرية الجزائرية. ما هي سهلة باش يجوا عندك ضيوف من الخارج كامل. شكون جا من الخارج؟ احكي لنا على الضيوف خويا، تفضل، parce que هذا الشق ما ركزناش عليه. تفضل تكلم لنا على الضيوف الجزائر اللي شرفونا. بصح ماشي الجزائر، ماشي شرفني ولا ما شرفنيش، حنا نشرفوا رواحنا خاطر الجزائر. لا لا لا، قلت لي ضيوف الجزائر، منهم ضيوف الجزائر برك خويا. باش عندنا فيهم الثقة، اللي عندنا فيهم الثقة شوقي، نحكوا كيما يقول لك، نحكوا بأحقية كيما يقول لك، نحكوا في الصحة. خويا عجبتني هذه تاع اللي عندنا فيهم الثقة صراحة. عندنا فيهم الثقة خاطرش العالم كامل راه مطبع وراك تشوف بعينك، ما في من غادي يدير الثقة الجزائر. وتبون مثلا راح بصح تبون رئيس الجزائر كان مع السيسي، وعلاش راح السيسي ملكي؟ عندنا مشكل كله، عندنا قضايا تخصنا هذه لازم. وراح لسلطنة عمان وقال لك شراكة استراتيجية مع سلطنة عمان. احنا وسلطنة عمان، احنا الجزائر بسمة مع سلطنة عمان وعمان، ولا راح لمصر ما كانش، احنا ما نعرضوش يجي عندنا في العيد احتفال باندلاع الثورة. donc في العالم كامل درك كاين اكثر من 180 دولة معترف فيها في الامم المتحدة، هادو هما اصدقاء الجزائر اللي عندنا فيهم ثقة. ما عندي ندير في هذوك الثقة لخاطرش علاش؟ بدات خيانات. عندنا خصوصا خويا، خصوصا كاين واحد راهو هنا، هذا نديرو فيه الثقة بزاف. ماشي احنا، هذاك اسبانيا هي اللي كانت مقسمة وهي خاطينا، احنا خاطينا الصحراء الغربية. اسبانيا انت تبع. انا ماش ما ندخل في ذوك التفاصيل، ندخل لك على بلادي برك. انا ما خلاص. وابراهيم قالي دنا ملايير الدولار، احنا تالمو عندنا فيه الثقة، قلنا له شوف اموال الشعب الجزائري كامل ليك اخويا، اموال الجزائر، طائره رئاسيه، نهار مرض احنا ما نفرطوش في الناس خاوتنا. ابراهيم قالي حنا الجزائريين خليوهم يموتوا بالملاريا والدفتيريا، بصح زعيم البوليساريو لما مرض بالكوفيد بعثناه لارقى مستشفى اسباني، داوى ورجع. حنا هكا الجزائريين. صح، في الراي تاعك انت بسم انت في الراي تاعك الجزائر راهي تدعم الصحراء الغربية بالسلاح وكل شيء. السلاح لو كان تعطيها الجزائر، السلاح لو كان نعطوه هنا الصحراء الغربية السلاح تاعنا غادي نكملوا به كل شيء. غادي هذيك الصحراء غادي هذوك الناس ناضل. وين جات هذه الصحراء الغربية هذه؟ الصحراء الغربية كيفاش تعرف صح؟ انا ما غاديش نقول لك وين جات ولا نعطيك تفاصيل ولا انت راك تعرف شوقي. هذا شكون حاكمها؟ شكون اللي مسيطر عليها؟ حاكمين عليها، حاكمينها ولادها، مش حاكمينها الجزائريين. شكون ولادها؟ ومعترفين بها في الامم المتحده، معترفين شحال من دولة معترفة بالصحراء الغربيه، ولا تسنى ماكرون؟ دقيقة، نسقسيك، انت حط باللي الصحراء الغربية هذه، باللي هذا ابراهيم قالي راهو ساكن في الصحراء الغربية. وين غادي يسكن؟ وين غادي يسكن؟ والله ما حبش نصدمك، انا يبان لك شغل حاجه، درك انت انسان عايش حياتك كامل بالنيه، راح انا نفسد والله لك ما حياتك. عايش بالنيه، والله ما عايش بالنيه، والله هنا نحكي لك الصراحه. عاود عاود ثبت، هذا ابراهيم قالي وين يسكن؟ انت حسبك وين بلاصه؟ تسمى انا غادي نجبده وين يسكن؟ انا ما غاديش نجبدو انا وين يسكن. الدولة تاعو، في الدولة تاعو، الدولة راه ساكن في الدولة تاعو، وعنده شعب وعنده سيادة كذلك وعندها جيش. donc انت حط باللي هذا المغرب كي شغل حب الصحراء الغربية هذه يديها، هي راهي عند هادو وهو حب يديها لهم. كي ما عاود، اسمح لي شوقي، عاود واش قلت لي؟ قلت لك انت في ظنك باللي الصحراء الغربية هذه راهي في يد هذا والمغرب حب يديها. هاي شوقي، راه عندك كل شيء وراك تعرف بزاف صوالح. اخويا جاوبني. تكون وش بيك؟ محايد. راك شوف. لازم والله تكون محايد، لازم تكون حسن. محايد. الصحراء نقول لك حاجة. الصحراء الغربية ماش دوله، بوليزاريو ماش دوله. انت حطهم راهم في دوله، هما راهم عندهم الارض وراهم عايشين فيها. عندهم ارضهم واه، عندهم الداخلة والعيون واه. وعايشين فيها درك. عايشين فيها واه، واليوم كانوا يحتفلوا، والله غير كانوا يحتفلوا. عاود دخلوا، عاود حوسوا واش كاين واش ما كاش. وهذوك على عسلنا. بالك شوقي، والله غير يناضلوا ويقاوموا على الارض تاعهم. هذوك ما يعرفوش الا الموت على الارض تاعهم. وراهم خويا تسمع، راهم يتبحروا في المحيط الاطلسي، كيحبوا يروحوا يصيدوا الحوت، السردين، normal. راه اي اقل على هذا النهار شوقي، اقل على هذا النهار وتشوف، غادي تشوف الصحراء وغادي تشوفهم. شوف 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 وين راهم عايشين، اصبر اصبر نوريك. تسمى انت حسبك الصحراء. راهم عايشين في عايشين. الصحراء، الصحراء ارضهم مفتخرين بها. هذه مفتخرين بها. العيون، هذه العيون، راهم عايشين هنا. عايشين عايشين الداخلة والعيون تاعهم. البوليساريو راه من تما، ابراهيم قال تسمى يروح لتم. وين يروح؟ هذيك ارضه. اخويا لعن الشيطان، اني ما والله ما حب نفسد لك حياتك. والله غير فسد لي حياتي انا بروحي. شوف، انا عندي كلش normal، نتقبل كل شيء خلاص. في الدنيا. اسمع اسمع. اسمع اسمع. انا اسمع. شوف، ابراهيم قالي راهو عمره ما يدخل للاراضي هذه. ابراهيم قالي راهو في تندوف، فهمت؟ راهو انا نتبع فيك، انا نسمع فيك. ايه، هو راهو في هذا اللي تشوف فيه، هذا راهو في تندوف، دايرين مخيمات، والبوليساريو قال لك رانا مدايرين الجمهورية العربية الصحراويه، وعندهم وزارة الدفاع، عندهم وزارة الداخلية فوق الاراضي تاعنا، فهمت؟ شوقي، بين سقسيك. ها. واش اللي خلاك تتكلم على هذه الحاجات اللي ثقيلة هذه وانت جزائري؟ وش هو السبب؟ ولات حاجات ثقيله. خاطر لازمك تكون محايد، انت من live لازمك تكون محايد، لا مع الصحراء ولا مع الجزائر. انا مانيش محايد في القضية هذه، انا مع المغرب في وحدته الترابيه كما هما كانوا معاي باش استقلينا حنايا. حبس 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 شوقي. دقيقة. الوقت. خويا، دقيقه، نحي ال kit ولا حاجه، راه يرجع لي الصوت وراه من الناس ما يسمعوناش مليح، وعاود فتح الميكروفون. قلت لك انا في القضية هذه برك نقول لك راني مانيش محايد، باش نتفاهموا برك. حبس حبس. تفضل. تسمع فيا غا؟ دركا بعيد شويه، ما يحسن ما يرجعليش الصوت. OK. اه. والله غير تلف لي شبغيت نقول لك. حبس حبس حبس. donc تفاهمنا باللي هذا حبس حبس. يدخل ها. اسمعني اسمعني. تفضل. شوقي. تفضل. غادي نرجع، لا انا تبغي تهضر هضر، انا سالتني بصح غادي نجاوبك. لا تفضل، جاوبني جاوبني، تفضل. نجاوبك. الدولة الجزائرية عاونت وحدها وضحى، الشعب تاعها هو اللي ضحى، ما عاونتنا أي دولة، عاونت الدم تاعنا. وعاونا الزعماء. واه ماكرون سمعتها قال لك الحمد لله اللي عاونونا 8 سنين. ونزيد نخبرك انت لازم ما قالش، راكم ما تفهموش الفرنسيه، راه انصار النظام ما يفهموش الفرنسيه، يتيريو يخرطوا عليكم. صح، نعطيك انا حاجه. كيفاش هذه برك تاع دوله ما ساعدتنا؟ تونس، المغرب، مصر، السعوديه، هادو ما ساعدوناش. خليني، بصح غادي نقول لك لا، كاين دول اللي ساعدونا، ماشي نقول لك، بصح حنا اللي تخبطنا وحدنا، تخبطنا في ارضنا وحدنا. جيش الحدود وين كان؟ بوخروبه وين كان؟ بوخروبه كان هو العقيد لطفي جيت الجزائر. تلمسان، كان في تلمسان. كان في تلمسان. هاو هو بوبدان، وين كان محمد بوخروبه؟ وفرنسا كانت تجي تسربي لهم القهوة وكرواسون حليب. والعقيد لطفي وين كان؟ هاو هو كان قابض la région، العقيد لطفي معاه هو. كان في تلمسان. ها. لعن الشيطان اخو. ناحية تلمسان، ها والله والله ما قصر عليك. بوصوف وين كان؟ انا نهضر معاك ولا نهضر معاك، انا من الغرب الجزائري. بوصوف، بوصوف وين كان؟ هاي غادي نقول لك كلمه، انت غادي ها قولها، ها قولها. غادي نقول لك، لا لا، قول لي وين كان، راك على بالك بالمدينة كيفاه اسمها، قول لي المدينه. طيارين، كانوا طيارين عرب، كانت la base l'aviation وين كانت؟ بوصوف وبوخروبه وجيش الحدود وين كانوا؟ كنا في تلمسان. زيد عاود زيد. اسمع، المهم كانت هذه بشهاده. اصبر باش ما نبداوش نخرطوا بالك معنا وليدات. والله ما نخرط. جيش تمسخر بيا تلمسانه كان انت، وعلى بالك وعلى بالي انت راك مغيب شوية بصح ماشي للدرجة هذه، على بالك باللي كانوا في وجده عند المغرب. ايوا صاحبي، كيفاش هذا جيش الحدود؟ هو ربوب عمرو ولا دخل المغرب، ما كاينش دخل وجده، راك غلط، ما كانتش هو ربوب، والله ما دخلوها كاع الوجده. انت حاط ابراهيم قالي حطوا في الصحراء الغربية وبومدين. انا غادي شوف، انا غادي نقول لك كلمة برك، l'aviation وين كانت القاعدة العسكرية تاع l'aviation؟ ماشي انا اللي نقول، كانت في خريبكه اخويا. شكرا لك اخويا العزيز، شكرا لك. السلام عليكم. السلام، ما خليتنيش نحكي normal. شكرا يا مش نخليك تحكي يا صديقي. بوخروبه لو كان تروح للقبر تجبدو تقول له وين كنت؟ يقول لك كنت في وجده نضرب في كرواسون قهوة كرواسون حليب. واش قال لك ما مدير عمره ما دخل المغرب، وابراهيم قال لي دخل للصحراء الغربية. ابراهيم قال لي راه في الداخلة يا خويا يدير في ال surf، وين نضل نحكي عليه؟ ابراهيم قال لي راه في المحيط الاطلسي، البارح برك كلتم. هاي الخونا، خونا شكرا لك اذا راك تسمع فيا، انك انسان محترم وانك انسان فاجد. هذا هو الجزائر، حتى كي يكون ما على بالوش معلومات بصح تفوت معاه وقت مليح. انا هذا هو الجزائري اللي نشتيه، حتى لو كان ما تيري برك بصح ما يهمش، كي يكون القدر ويكون الاحترام هذا هو الرسمي. شكرا لك اخويا انك انسان محترم ومربي ودمك خفيف. mais تاع ابراهيم قالي والله يا خويا عباكم باللي فئة كبيرة، ما نقدرش نقول ساعات، أنا نقول من باب السخرية 99%، بصح أغلبية الشعب الجزائري يظن بأنه هذه الصحراء الغربية راهي درك راهو فيها البوليساريو وراهو المغرب حب يدخل. ما على بالهمش باللي الناس راهم يروحوا يفوتوا العطلة تاعهم طالعين هابطين، باللي داروا طريق سيار خير من الطريق اللي عندنا حنا. والله وعليا دايما نقول il faut être pédagogue، الانسان لازم يفهم شوية. انا علاش j'essaie depuis درك une année نحاول نفهم الناس واش راهو صاري، وباللي البوليساريو هادو راهم في تندوف، وباللي يدخلوا السيارات في وقت الجزائري ما يقدرش يدخلهم، وعندهم امتيازات، ومفرق لهم بين اللاجئين وبين العناصر تاع البوليساريو اللي هما قيادات فاسدة. اخوان في الجزائر تحمستوا بزاف وقلتوا له 31 اكتوبر غادي تقطعوا لنا الكهرباء، تنتسناو. المطاح دابا باقي ما قطعتو والو. واش غتقطعوه ما تقطعوش؟ راه حنا شرينا الشمع، ما يمكنش داك الشمع يضيع، ما يمكنش. قولوا لنا الله يجزيكم بخير، كيف ما قلتوا لنا بلي راه غتقطعوا الغاز ما يبقاش عندنا وغندوزو للحطب، بغينا نعرفوا واش effectivement غندوزو عاوتاني للشمع. مروكي راك باغي الضوء، راك تتكلم على الجزائر. شوف الجزائر كي مليحه شابه beau gosse الجزائر، براس ماما راك داي الضوء. السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا واش المغاربه ça va. شوف شوف حنا l'électricité في بلادنا، شوف شوف الله يبارك، شوف شو حانوت برك فيه 70 lampes، شوف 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 les spots، les lampes، كاميرات، رانا نتمتعوا بالكهرباء. والله اقسم بالله شبيك المغربي راك بلا l'électricité. نبعث لك power bank، نبعث لكم. السلام عليكم الحبايب. الرئيس تاعنا تبون ربي يحفظه ان شاء الله، قطع لهم الكهرباء، المغاربه راهم في الظلمه. امينه بيجي وزير الحطب وزير الشمع. تحيا عمي تبون، les hommes الرجاله، vive les hommes و vive عمي تبون الرئيس تاعنا برقز العالي. راح نقطعوا عليكم الكهرباء، لا راح تكون عندكم اكبر anniversaire، اكبر عيد ميلاد يوم 31 اكتوبر، لان le 31 اكتوبر ان شاء الله تروحوا شروا الشمع، وان شاء الله راح نقطعوا عليكم الكهرباء. ان شاء الله بربي. البيس مازالوا يمشي ب l'électricité في المروك، علاه تقولوا لنا راح يمشي بالحطب والمراركه راح يضويو بالشمع؟ ايا بركه ما تخرطوا علينا، بركه هذه كاع ما كاش منها، بركه ما تخرطوا علينا. وسمعت بان عيطفيو علينا الضوء هنايا وحنا ما بقاش عندنا الليل في المغرب، ما بقاش الليل عندنا، قوة الإنارة ما بقاش عندنا الليل حنايا في المغرب. شنو جاب لكم الله؟ حنا كنحتاجوا الإنارة، حنا عندنا النهار، الليل اللي كتعرفوا الليل نتوما ناصح على النهار بالإنارة بالضياء أو لا عيتعا الإنارة عتعا.